اللي حساو الممتلكات ديال المسؤولين وديال عائلاتهم وقبلوا بالتصريح بالممتلكات ديالهم وديال زوجاتهم ووالديهم وخوتهم قبل الدخول للمنصب وبعد الخروج منه، ورجعوا قانون معاقبة الاستثراء غير المشروع، ورجعوا الحق للجمعيات بحال جمعية حماية المال العام برفع دعاوى قضائية على اللي كتشوفهم مبذرين وناهبين المال العام. ديك الساعات مرحبا يحصيوني ونعطيهم معلومات عليا ونحل لهم باب الدار، لان المواطنة هي واجبات وحقوق. الا هضموا لنا الحق ديالنا ما غاديش نأدي بحال هاد الواجبات هذه اولا. ثانيا، انا دائما وابدا ساناهض الاساليب وخطابات الفاشية من ايامات كورونا ديال الركيل والتصرفيق اللي ما دايرش الماسك واللي داخل لدارو، الى الان التهديد اللي ما حلش باب دارو وما بغاش يعطي المعلومات. لا للاساليب الفاشيه، حنا ماشي عبيد. علاش كنديروا الانتخابات؟ علاش كل حومه كتصوت على الممثل ديالها في الجماعة؟ كل مقاطعه كتصوت على الممثل ديالها، كل مدينة كتصوت على الممثل، كل دوار كيصوت على الممثل ديالو، باش هاد الناس عارفين مشاكلنا وعارفين الخصاص والنقص ديالنا. لاش الداخلية تتنصب الولاة والعمال والمقدمين والشيوخ؟ حيت كل شيخ وكل مقدم عارف حومته شنو فيها وشحال فيها هاد البشر وشكون ساكن وشنو المشاكل وشنو الخصاص وشنو النقص ونسبة الأمية ونسبة الزواج ونسبة الطلاق. لاش لجنة النموذج التنموي دارت على المغرب كله دار دار زنقة زنقة باش دير واحد الجرد ديال المشاكل التنموية اللي كاين فيها المغرب، وتلاقات جميع الفئات المجتمعية وخرجات النموذج التنموي اللي كيحدد كل جهة في المغرب وكل مدينة وكل دوار وشنو النقص اللي فيه. لاش الإحصاء تاني دقوا علينا في ديورنا باش نعرفوا كل فئة مجتمعية وكل دار وكل دوار شنو ناقصو وشنو المشاكل ديالو؟ لاش هاد خسر الفلوس؟ لاش كثرت الدراسات واللجان وخوت اللجان والمؤسسات وخوت المؤسسات والوزارات وخوت الوزارات والمراكز وخوت المراكز والجمعيات وخوت الجمعيات والحلول وخوت الحلول والبرامج وخوت البرامج، والتنفيذ فينا هو؟ والتنفيذ ديال السجل الاجتماعي فينا هو؟ والتنفيذ ديال مشروع الدولة الاجتماعية فينا هو؟ الحكومة فينا هي؟ البرلمان فينا هي؟ المقاطعات فينا هما؟ الجهات فينا هما؟ المؤسسات فينا هما؟ لا، الاحصاء باش نعرفوا مشاكلكم، الاحصاء باش تبدلوا الفلوس، باش ديروا لنا شي حاجة نتلهاو فيها ثاني شهر، باش نتوقعوا شي حاجة جديدة عاوتاني من هنا ل 2030، باش التسويف، حيت حتى حاجة في الحقيقة ما كتوقع. حنا كشعب عندنا شي مشكل، حنا كشعب شفاره وغشاشه وعندنا شي مشكل. la Chine راه طلعت بالبشر، اسيا طلعت بالعامل البشري، ما بالبترول ما بالذهب ما باليورانيوم. حنا l'Afrique ما نعرف شحال وحنا خدينا الاستقلال ديالنا وما طلعناش. حنا شعوب كسالى وخشاشه، ولا احصاء ولا لجنة نموذج تنموي ولا برامج تنموية. Point barre.